وتلازم تبارك الله عليكم وليلتكم مبروكه مره اخرى ورمضان مبارك كريم والله يدخلوا عليكم بالصحه والعافيه. وتحيه حاره حاره للجاليه المغربيه ديالنا والمغاربه عامه سواء داخل المغرب او خارج المغرب. وكنشكر جميع اللي كيدعم سعيد وكيدعم هاد القناه، كنشكروه بواحد الشكر اللي هو اقوى من الشكر ذاته. وتحياتي لكم جميعا. الريحه خوتي خارجه لينا هاد اليومين. الموضوع ديالنا في هاد الفيديو هذا وهو نزيدو نكملو، غادي يكون ان شاء الله هذا الفيديو الاخر نتذكر فيه في هذا الموضوع هذا. علاش؟ اذا عطيتي الحاجه اكثر من قيمتها كطيح من قيمتك. لهذا انا غير بما انني يوتيوبر، بما انني كاتب، بما انني مؤلف، بما انني كنعمل انا مواضيع، من حقي نعرض وجهة نظري حول هذا الرذيله اللي وقع دابا. المهم هذا الفيديو هذا غنتكلم فيه على العذر اللي جات ندى كطلب الاعتذار من المغاربه. الاعتذار هذا ما كافيش. علاش ما كافيش؟ لانه هذا الانسان اللي هانت المغاربه واللي استحمرت المغاربه ما كتبغى ليه حتى قد هكا، حتى بشره وحده. يعني مصا كون كان شي واحد دابا واعي مثقف، شي استاذ، شي عالم، شي زبل وغلط وقال هذه الكلمه، يعني غيقدر الانسان يقول هذا الانسان راه ربما غلط، ربما كذا، ربما هذه يمكن كتوقع، يعني كيوقع السماح. ولكن دابا هاد الاهانه جات من عند واحد الانسانه اللي هي كيجيب لها الله وصلت من السماء وهي باقا في الارض. هي باقا في الارض وانت هنا كيجيب لك الله وصلتي للسماء. بما انك صافي بديتي كتبان في اليوتيوب، بما انك بديتي كتجلس حدا الكاميرا، بما انك صافي الناس عطاوك واحد القيمه نظرا للظروف ديالك اللي شافوك كتعيشها، وبما انك ماتت ديك الدريه الاولى وعندك الثانيه وعندك ديك المشاكل كتمر بها ديال هذه القضيه هذه ديال بنتك وديال المشاكل ديال باها وديال كذا وديال بزاف ديال المسائل، يعني الناس كانت كتعاطف معك. كما قالت ديك الاستاذه الله يجازيها بخير في شوف تيفي اللي كانت كتهاود معك، قالت لك بلي ان حنا ما كنستافدوا منك والو، ما كنستافدوا منك حتى شي حاجه. حنا بالعكس كنساعدوك وكنا كنعاونوك بالمشاهده وهذه وكيفاش وكيفاش، نظرا للظروف اللي دوزتي فيها ولاو ما كامله كترجع من قالت لك لامك. علاش امك؟ كون كانت قال لك من شبع على شيء شبع عليه، طلعتك امك على واحد السيستيم بقيتي غاديه فيه. يعني امك ماشي جماعه ولا ملائكه ولا كذا ولا هذه، امك هي اللي طلقتك لهذا الشيء هذا، اللي هذا هي اللي خصها تحاسب بعداك الحساب الاولاني. الحساب ديالها مع ربي ما غيحاسبهاش العبد، ولكن ربي غيحاسب على هذه القضيه هذه. يعني ما طلعتكش تعرف تحترم المغاربه وتعرف شنو تخرج على فمك، واخا نقولوا الظروف وكذا كتعوج الانسان وكيخرج الطريق. بما اننا عارفين على انك، يعني انا ماشي كنفرشك، هادشي هذا راك انت معروفه به، معروفه به على انك كنت واحد الانسان خرج الطريق يعني. وكاملين كنعرفوك. انا بصفتي هنا في طنجه كنت كندخل من حفره لحفره كنفتش على مواضيع صحفي. كنت عندي موتور كندور من لهنا لهنايا. يعني البنات الله يحسن لهم اي واحد، البنات اللي كيدوروا في طنجه واللي كيدوروا في الحفاري واللي كيدوروا في قهاوي واللي كيدوروا في اي بلاصه في طنجه، يعني كنعرفهم. تقدر هي تكون ما تعرفنيش بالحق، انا كنعرفها بما انني كندخل مثلا ديك البار اليوم وغدا وكذا وكذا، كنشوف اللي كيعمر فيه واللي كيجلس فيه واللي كيتزندق فيه وكذا وهادي، وخو كنمشي بحالي عاود كندخل لبار اخر عاود ندخل هنا عاود ندخل هنا. يعني كنت كنفتش على مواضيع هذيك الخدمه ديالي، كندور هنا. يعني كنعرف شكون كيعمروا في البيران، شكون كيعمروا في قهاوي، شكون اللي كيمشي في وشكون اللي كيدبر التشابوس حدا المحطه، وشكون اللي كيدبر التشابوس في موسى بن نصير، شكون اللي كيدبر التشابوس في البلايا، وشكون اللي في احدى المامونيه، وشكون اللي كذا. يعني معروفين، وحتى انا معروف عند هاد الناس هادو، يعني كنعرفوك مزيان. اذا شوف من الماضي ديالك، شوف كيفاش عشتي في الاول، تكرفستي، قلتي طيشتي كذا، غمرتي، مشيتي في يعني من طنجه شبرتي يعني الشهاده باش مشيتي للامارات. يعني قريتي في طنجه في المدارس ديال طنجه، المدارس اللي جاو مستفين حدا بلايا، دوزتي فيهم يعني بكلاس الا حتى طلعتي للامارات جاب الله التيسير كدا، عاود خدمتي على راسك. يعني هذيك شغلك سوقك، حنا حتى داخله ما عندنا فيه ربي هو اللي غيحاسبك عليه. علاش انا قلت مره اخرى باش تعرفوني ما كناقضش في كلامي، اللي كيحاسب ويعاقب هو الله. حنا غير كنتكلموا معاك نظرا لديك الكلمه اللي قلتي ديال الاستحمار ما عجبتناش. وبما اننا مغاربه كاملين وبما اننا يوتيوبرز حتى حنا من حقنا نهضروا ونعارضوا.
ما دمت انتمي الى هذا الشعب. يعني خصني حتى انا نعبر ونهضر. اذا كنتي نتينا ما قريه بصله وجيتي غير هكا وهكا ودخلتي وكذا وقبلوا عليك الناس وتعاطفوا معاك وكذا وكتهضر وكتعبر، شنو غنقول انا واش غيقول واحد اخر وواحد اخر؟ يعني اي واحد من حقه يعلق عليك، اي واحد من حقه يطلع له الدم عليك، اي واحد من حقه يكرهك. جيتي نشوف التيفي جالسه كتبكي وكتعملها وكتعملها، واخا انا غنجاوبك على البكا. البكا كيقول لك لا لا حنا نهضر معاك بالحكم. الحكم حكمه كتقول سلاح المرأة دموعها. المرأة ملي كتشوف راسها تغلب وتقوى عليها الضغط وكذا وهادي كتخدم الدموع ديالها. علاش؟ باش يتعاطفوا معاها والناس باش تقدر تدوز. المرأة ملي كتشوفها كتبكي يعني واخا كتكون عاملة اللي بغات تكون عاملة كيقدر الإنسان يعطف عليها ويدوز لها. هكاك نتينا دابا بغيتي عاود تاخذ هذه الطريقه، هذه وسيله يعني حتى هذه داخله في الاستحمار للشعب المغربي. يعني بقى كتعمل داك الشغل ديال التبوحيط كنسميوه. يعني بلا ما تبكي جلس وتكلم مع الناس هكا بلا تبوحط بلا حتى شي حاجه باش ما نسميوكش كتبوحط علينا. علاش؟ البكا راه معروف، اي وحده راه كيوقع عليها الضغط كتبغي تبكي باش الناس يتاسفوا لها. يعني ما نقدروش حنا نثيقوا فيك بمجرد بكيتي صافي، غير بكيتي صافي. والحكمه كتقول سلاح المرأة دموعها. ما يمكنش. يعني جا منك العيب، استحمرتي المغاربه كاملين، ما خليتي ما قلتي، ما خليتي ما سفهتي، قلتي شي كلام اللي هو ما كيتقالش. سمعتو الام، سمعتو البنت، سمعوا الولد، سمعوا الراجل، سمعوا كذا. يعني شي كلام ديال ما كيتسمع، ما كي يعني الودنين خصها تسد على داك الكلام ديالك وداك الزنادق اللي معاك حتى هما. انا كنت حقا تفاهمت على اساس كذا. فعلا هادشي انا قلت قبل ما تسقر به انت، قبل ما تسقر به قلت بلي ان هادشي غير تمثيليه وراه هبطت الناس وشافوها. بلي ان غير تمثيليه، عملتكم بوليغراما يعني التصاور ديالكم وهبطتها في المنتدى قبل ما تعترف. انا باقي كنقولها، هبطت هادشي هذا. قريتكم في الاول وشرحتكم وفسرتكم وقلتكم ها شكون نتوما. ماشي تجي دابا تقول بلي ان اتفقتي نتينا وهادي ونزار على اساس باش غيمشي يجلس 3 ايام يومين من بعد الملولي عربط عليه. الملولي عربط عليه عرفتي علاش؟ انا نزيد نقول لك الملولي عربط عليه حيت هو كان معربط عليك، كان معربط عليك. ومن بعد يعني دابا كيحاول حتى هو يخلق شي طريقه اللي ما تبقاش انت مع نزار باش كيسهل الطريق لراسو غدا بعدو غيوصل لك ليك نتينا. هذه هي السياسه اللي خدامه دابا.